Bonjour tout le monde, واش راكم؟ J'espère que vous allez bien. Alors اليوم جبت لكم une recette هايله تاع les gaufres. درت لكم déjà une recette de gaufres sans beurre light. هذيك elle a fait beaucoup de succès. هايله كاع عجبتهم ومام في les commentaires apparemment كاع اللي سياوها عجبتهم. Je vous invite à aller voir. راهي نحطها لكم في la barre d'infos. Mais هذه la recette اللي جبتها لكم تاع les gaufres, c'est une autre façon de les faire. يعيطوا لهم des gaufres liégeoises تاع la ville de Liège تاع la Belgique. Alors نبداو لا recette. هنا نسحقوا 500 غرام دو فارين, شويه لا فاني. انا حندير بالبيتران, نتوما تقدروا ديروا بيديكم نورمال. 200 غرام دو لي تياد, نديريويو فيه une cuillère à soupe de levure boulangère ou bien la dissoudre داخل الحليب بعد نفرس. نزيدوا 80 غرام de sucre, 2 œufs, une bonne pincée de sel, mais il faut ديروا الملح سينو تجيكم فاده. une bonne pincée de sel. بعد هنا نديروا في بيتران في لا بروميير فيتيس ونخلوه حتى وين تولي اون بات حاكمه روحها. فوالا après à peu près 3 minutes شوف كيفاش ولات لا بات. دوكا هنا on va incorporer le beurre. le beurre نسحقوا 200 غرام. هنا اذا جاتكم شويه ليكيد باسكو كاين زبده فيها الماء, اذا جاتكم شويه ليكيد لا بات تقدروا تزيدوا شويه لا فارين. فوالا il faut من بعد هنايا il faut bien la pétrir pendant 10 minutes. قلت لكم بالبيتران ولا بيديكم. Et voilà, شو la pâte que جات كيما لا بات ابغيور. جو باك لي ميزور ماشي لي ميم. جات الاستيك ان بو كولونت هكا. لا بات نحوسوا عليها, نخلوها في لو سوكل ونغطوا عليها, نخلوها تريح 1 heure et demie. 1 heure et demie après, j'ai dégazé la pâte. Donc on va la répartir en petites boules, نحطهم dans un plat ونزيدو نخلوها تخمر pendant 10 minutes هكذاك. وبعد نجيبو غوفريي. هنا غوفريي هذا جوز قديم, على بالي في الكومونتير كاين يقولوا او قديم. الوغ معليش مهم يمشي. نجيبو ان غوفريي. هنا اون لو باديجون شويه زبده باش ما يلصقش. لا بروميير فوا برك باديجوني من بعد خلاص ما يسقلكمش. ومن بعد هنا نحطوا لي بتيت بول. هنا نعطيكم اون استيس ديروا لي بول. انا درتهم خرجوا لي كبار, خرجوا لي ملاح بصح شويه شغل سي كونسيستون. نتوما ديروا دي بتيت غوفر تجيكم خير. الوغ هنا نديروا لي بتيت بول on les aplatit un peu ونغلقوا غوفريي. غوفريي خلوه في لا بروميير thermostat 1 شغل ناقص ماشي زايد. à peu près يدير même pas 3 minutes يطيبوا. اي فوالا شوف كيفاش جاو. نزيدو نكملوا لو ريست. فوالا رانا كملنا لي غوفر ليجوا. لو غو تاعهم هايل, جايين موان زيلاستيك على لي غوفر الاخرين. هذا واش مليح فيهم الاخرين, لي غوفر الاخرين لازم يتاكلوهم سخونين. هادو مام كي يبردوا يجوا هايلين. عندهم ان بتي غو, تحسوا لا ليفور بولونجير, ان بتي غو روستيك شغل بريوشي. سي بون سي تري بون. جوست une petite précision concernant هاد لا recette. لا فري recette تاع لي غوفر ليجوا يديروهم بلو سكر بيرلي. هذاك السكر يديروه في لي شوكات. هنا ما كاش, حوست عليه ما يتباعش هنايا في الجزائر. je sais pas, peut-être il y a des magasins spécialisés بيعوه. j'en ai pas trouvé. alors باش نكون فيدال ونعطيكم لا ريسيت تل كال, زيدوا 100 غرام دو سكر هذاك الخشين, سكر بيرلي يعيطولو. فوالا. و سينو اذا ما درتوش كيما انا سي با غراف, تجي هايله لا ريسيت. واش يجوكم ماشي سكري بزاف, صافي ميزي في لا غارنيتور كيما قلت لكم. تقدروا ديروا نوتيلا, تقدروا ديروا باتا تارتيني, تقدروا ديروا كونفيتور, تقدروا ديروا لو ميل, اون غلاس هكا باش ça va donner un peu le goût sucré. باسكو هكا يجو شويه سكري ماشي بزاف. انا درت شويه سكر غلاس شويه شوكولا. اي فوالا جيسبر عجبكم لا ريسيت تاع اليوم. سهله مهله, لي ترو فاسيل ومليحه تانيك بور لو غوتي. مي اون لا فلام نطيبو في الفور, نشعلو الفور, نطفو الفور. بالغوفري سي سامبل. فوالا جيسبر عجبكم لا ريسيت. اللي ما شافش لا ريسيت تاع لي غوفر سون بور كاينه في لا بار دانفو نحطها لكم. نيزيتي با ا لايكي و ا بارطاجي لا فيديو. نقول لكم على بروشين. اون فار لي زامي.